وقت اللي الحياة تيتمك وانت صغير ويروح ابوك، لا تستجدي حنان من احد، استجدي حنان من الله وصير انت ابو نفسك. ووقت اللي الحياة تقلل عليك رزقك، ابدا لا تنزل مي وجهك الواحد. يا هنياله اللي ينطي مي وجهه لربه سبحانه وتعالى، هو القريب الذي يجيب دعوة الداعي إذا دعاه. حريمة بشر تروح تطي مي وجهك، وعلى شنو؟ حتى ورا يومين يعيرك ويقول لك لو مو أني، أي بلي. قل له لا، الله موجود، توجهت لله سبحانه وتعالى.